السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اليوم جيت ندير معكم واحد الكاب كيك اللي كيجي هشيش وخفيف وكيصدق 100%. عندنا جوج بيضات، كاس سكر حبيبات، قبصه الملح، كاس لاروب ديال الزيت. كنحركوا العناصر ديالنا مزيان مزيان حتى كيتجانسوا لينا. المهم راه الفيديو موضح. من بعد كنضيفوا كاس ديال الياغورت، كنضيفوا كاس ونصف ديال الحليب، نعاودو نخلطوا العناصر ديالنا. من بعد كنضيفوا 5 معالق حتى لجوج كبار ديال الكاكاو، 2 كيسان ونص ديال الدقيق، 2 خمارات حمرين. نعاود نخلطوا العناصر ديالنا مزيان حتى كتدخل الخميره ديالنا، وكنخويوه الخليط ديالنا في les moules ديال les cupcakes. ومن بعد ما كنخويوهم في les moules، كنديرو هنا قبل كنديرو الفران شاعل على 180 درجه حتى كيسخن الفران مزيان. ملي كنبغيو نديرو les moules ديالنا كنقصو الفران حتى 150 درجه. كنزين الكاب كيك ديالي ب pépites de chocolat، وكندخلوهم للفران حتى كيطيبوا لينا. كنقدموهم بالصحة والراحة، راه كيجيو خفافين بزاف ومنفوخين وناجحين 100%، يعني كينجحوا معكم الكاب كيك واخا اول مرة غادي ديروهم. وهذه هي النتيجة ديالنا. نتمنى منكم like، commentaire و partage وشوية ديال التشجيع، وشكرا الى الفيديو القادم ان شاء الله.